شاعر من ساعة ما الدولار غلي، ايه اكتر حاجة متضايق عليها؟ انت عارف ان انا جماوي قد الدنيا فورمه وبتاع، فالبيض غلي جدا. واضح واضح البضايه بقى ب 3 جنيه. واضح، عشان كده انت لابس ابيض. امال. البداية بقت ب3 جنيه. فعلا. انت بتبيض؟ ده انا بولد. بتولد منين؟ ستوب يا ابني. منين؟ الناس عايزة تعرف. لا دكاتره بقى، يروحوا لاي دكاتره يسالوهم. وانا اللي كنت فاهمك صاحبي، طلعت صاحبتي. شاعر، اخر مرة بوست او بس كان امتى؟ يا ذكريات. من 3 4 سنين كده. مين؟ خالي كان بيبص انا بديله هديه. ده هو بيديني هديه. ايه؟ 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 ايه اللي انت قلت ده؟ كان بيديني هديه. بيديك فين؟ م? بيديك فين؟ م? فين؟ فين؟ في جيبي. في جيبك. م. الناس بس هتفهم. ايوه انا. ما اقول